तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजाया ए इमाम अहमद रजा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका। يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. ويقول في رواية أخرى: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. إذن فالصحابة رضي الله عنهم عندما يجتهدون في أمر ويجمعون عليه هو حجة صحيح. إذن لا يجب أن يقول القرآن والسنة فقط، إذن هناك الإجماع. نريد مثال: القرآن الكريم من الذي جمعه؟ الصحابة رضي الله عنهم. لم يكن الحبيب صلى الله عليه وسلم أمرهم بجمعه، إنما أمرهم أن يكتبوا. طيب، أول من جمع القرآن الكريم جمعا واحدا هو سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، نسخة واحدة كانت وتركها عند السيدة أسماء رضي الله عنها وأرضاها. من جمعها؟ سيدنا زيد، أمره سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا زيد ابن ثابت رضي الله عنه وأرضاه، هو الذي ذهب وجمع هذه النسخة. طبعا تفصيل القصة انظر إلى ورع سيدنا زيد رضي الله عنه وأرضاه، قال: أمرني أبو بكر وعمر، معنى القصة، أن أجمع القرآن الكريم، فوالله، هو يحلف بالله يقول: فوالله لو كلفوني نقل جبل أحد إلى مكان آخر لكان أهون علي من أن أجمع القرآن. لماذا؟ لأنه يخاف أن يخطئ في شيء يحاسب عليه يوم القيامة، يخاف من الله سبحانه وتعالى. فسيدنا زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه وأرضاه كانت عملية جمع القرآن بالنسبة إليه أخطر وأعظم وأصعب من أن ينقل جبل أحد كاملا، يحمله وينقله إلى مكان آخر. هذا كله قلنا ورعا وخوفا من الله سبحانه وتعالى. إذا المسألة محدثة. أيضا سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه عندما تناقش في هذه المسألة مع سيدنا أبي بكر ترددوا، فماذا فعل؟ اتفقوا على فعله، والصحابة كلهم وافقوهم على ذلك. بعد ذلك أيضا سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه ماذا فعل؟ وجد أن كل رجل يكتب مصحف في بيته، لكن أحيانا تكون أخطاء، يكتب خطأ ممكن. جاء بمصحف سيدة أسماء وبدأوا ينسخون ويوزع على الناس. هذا طبعا هذا فعل سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. أيضا هذا فعل لم يكن في زمن النبي عليه الصلاة والسلام، لكن فعل سيدنا عثمان مع إجماع الصحابة على موافقة هذا الأمر إذن هو حجة ودليل. إذن هذا هو الإجماع. قلنا أدلة التشريع ما هي أو مصادر التشريع؟ القرآن، السنة، الإجماع، القياس. ما هو القياس؟ القياس هو أن تقيس أمر محدث على أمر له أصل في الدين. مثال على ذلك: الخمرة كانت في العرب عصير الشعير أو عصير العنب أو عصير التمر، يترك حتى يصل إلى مدة معينة ويظهر عليه الزبد، ففي هذه المرحلة يصير خمرا. طيب، النبي عليه الصلاة والسلام أعطانا مسألة، قال: ما أسكر كثيره فقليله حرام. ما أسكر كثيره
فقليله حرام. الآن عرفنا أن تحريم الخمر لماذا حرم الخمر؟ لأجل السكر، لأنه يذهب العقل، يغيب العقل. فإذا جاءنا شراب جديد سمي بأسماء كثيرة في وقتنا هذا لا يوجد، يعني يسمونها بأسماء جديدة، يسمون الخمر بأسماء جديدة، وليست عصير، ليست عصير عنب ولا عصير شعير ولا كذا. إذن هذه المسائل بينت لنا أن مصادر التشريع ليست فقط القرآن والسنة، إنما القرآن والسنة والإجماع والقياس. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. هل هنالك سؤال؟ نعم سيدي عندي سؤال. تفضل. بارك الله فيك. شيخ إمام أحمد رضا ما شاء الله فصل هذا التفصيل، يعني ضروري أن نكون نمشي على طريقة الحنفي أو شافعي أو مالكي أو حنبلي، يعني نعم تقليد. يعني إمام أبو حنيفة، إمام مالك، إمام أحمد بن حنبل، هكذا إمام الشافعي رضي الله تعالى عنهم، هم مجتهدون. أي شيء عندهم هم كانوا مجتهدين، والآن يعني الناس يستطيعون أن يتعلموا ويكونوا مجتهد. أحسنت، بارك الله فيك، سؤال مهم جدا. هم حقيقة أنت طرقت بابا مهما جدا. هذه الفرقة التي نتحدث عنها هم ماذا ادعوا؟ قالوا نفس الشيء، قالوا ما الفرق بيننا وبين أبو حنيفة والشافعي وأحمد ومالك؟ هم رجال اجتهدوا ونحن نجتهد أيضا. هذه حجتهم، يقولون أولئك رجال اجتهدوا ولماذا نحن لا نجتهد؟ نحن أيضا نجتهد. الرد عليهم يكون كيف؟ نقول لهم إذا حزت علمهم فيحق لك أن تجتهد. بمعنى نحن نعلم أن العلوم الشرعية بحر له بداية وليس له نهاية. الله. العلوم الشرعية بحر له بداية وليس له نهاية. العلماء رضي الله عنهم كثيرا ومنهم الشافعي والأئمة الأربعة وغيرهم كانوا يموتون وهم ما زالوا يتعلمون، لم يتركوا العلم. قالوا نحن خلاص وصلنا إلى القمة. العلم ليس له قمة، العلم دائما، وكل هذا العلم الذي نراه والذي نتعلمه يقول الله سبحانه وتعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. اجمع العلوم التي منذ خلق آدم عليه السلام التي تعلمها سيدنا آدم إلى يوم القيامة كلها لا تساوي شيئا عند الله، لأن الله سبحانه وتعالى هو أعلم العالمين سبحانه. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. الآن رجل يقول كما تفضلت ما الفرق؟ أنا أجتهد كما اجتهدوا وأتعلم كما تعلموا. نقول له انظر، لا يكفي لك أن تتعلم كتابا في علم، لكي تصل إلى مرتبة المجتهد هنالك تفصيلات وعلوم يجب أن تدرسها، ثم تنتقل بعد ذلك إلى دراسة المذاهب وما قالوا في المسائل الشرعية، ثم بعد ذلك نرى هل ستأتي بقواعد جديدة. حين ذاك نرى هل خالفت الأئمة أم لا. إن خالفتهم وأنت على علمهم فنقول أنت عالم، لكن الأول لن يتحقق ما هو، وهو أن تأتي بعلمهم. كيف؟ أول شيء من شروط المجتهد أن يكون حافظا لكتاب الله سبحانه وتعالى، هذه أول واحدة. طيب، ثانيا أن يكون عالما باللغة العربية، أن يكون عالما ليس يعرف اللغة العربية يعرف يتكلم، لا، عالم باللغة العربية، يعني يعرف البلاغة ويعرف أساليب البلاغة بتفصيلاتها، ليس القواعد النحوية فقط.
نحن نتكلم العربية لكن لسنا علماء في العربية. لكي يكون عالما في العربية يجب أن يكون يعرف لغة العرب، لأن الله تعالى حينما خاطب بالقرآن الكريم خاطب العرب بلغتهم، لغة العرب القديمة وليست الجديدة. فهل أنت يا من تدعي أنك تريد أن تصير مجتهد، هل تعلمت اللغة العربية حتى صرت عالما بها فتستطيع أن تفهم كلام العرب القديم والحديث؟ هذا أمر ثاني. إذن حفظ القرآن وعلم اللغة العربية. ثالثا أن يكون عالما بأحكام الناسخ والمنسوخ، أحكام القرآن الكريم وعلوم القرآن الكريم. هنالك ناسخ وهنالك منسوخ، آيات نسخت. الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. هذه آية جاءت بتحريم السكر أثناء الصلاة في وقت الصلاة، لكن جاءت بعدها آية نسختها. ما هي؟ قول الله سبحانه وتعالى: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. هذه آية أولى وهي آية ثانية. إذا لم يعرف أن هذه قبل هذا لا يستطيع أن يستنبط حكم. هناك حكم الناسخ والمنسوخ، وهذه مسألة واحدة، لأن بعدها سيأتي في علوم القرآن الذي يدخل فيه علم أصول الفقه، أن يكون عالما بقواعد علوم أصول الفقه أو بقواعد أصول الفقه. قواعد أصول الفقه هنالك عندنا عام وعندنا خاص، عندنا مطلق وعندنا مقيد، عندنا دلالة قطعية وعندنا دلالة ظنية، عندنا ظن الثبوت وعندنا قطع الثبوت. هذه المسائل بتفصيلاتها يجب أن يتعلمها علم كامل، علم أصول الفقه، أن يكون عالما به. ثم بعد ذلك أن يكون عالما بالحديث، ليس عالما بالحديث بأنه يعرف 100 حديث أو 1000 حديث، بل يكون جامعا لكل الأحاديث، أن يكون محدث، يعني ليس فقط فقيه، أيضا فقيه ومحدث يجب أن يكون، ومفسر. إذن شروط الاجتهاد تتعذر أن تجدها في وقتنا هذا، لا يمكن. ولذلك كل العلماء بعد الأئمة الأربعة هم مقلدين. أسألك سؤال: الإمام النووي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه، وهو معروف من أئمة أهل السنة والجماعة، وجمع بين العلم والحقيقة والتصوف، رجل عجيب كان رحمه الله تعالى. عاش 43 سنة وألف، يعني العلماء قالوا لو قسمنا الكتب التي ألفها على عمره الذي عاش لتبين لنا أنه كان في كل سنة يؤلف كتابين أو 3، والله أعلم. عجيب كان. الآن أريد أن أسأل: الإمام النووي رحمه الله تعالى بإجماع العلماء كان فقيه شافعي، وكان أيضا محدث. لماذا لم يكتب مذهب لوحده أو يؤلف مذهب لوحده؟ لماذا هو شافعي هو كان شافعيا، لماذا لم يقل لا أنا مذهبي لوحدي؟ لماذا قلد الإمام الشافعي وهو على علمه؟ نحن قلنا الإمام النووي رجل عجيب ألف الكتب، ومثل الإمام السيوطي، ومثله قل ما شئت. هذا في المذهب الحنفي، في الشافعي. في المذهب الحنفي كثير إمام ابن نجيم، الإمام أبو يوسف، والإمام محمد بن حسن الشيباني تلاميذ الإمام أبو حنيفة رضي الله عنهم، كل واحد منهم جمع العلوم. كل واحد من هؤلاء الأئمة الأربعة ليس فقط درس العلوم الشرعية كاملة، بل ألف فيها. الإمام أبو حنيفة له كتاب في الحديث، ليس في الفقه فقط، مسند الإمام أبو حنيفة. الإمام الشافعي له، الإمام أحمد بن حنبل، مسند الإمام أحمد بن حنبل معروف 36 مجلد.
كانوا يشتغلون بالحديث والفقه والتفسير واللغة، جمعوا العلوم. الآن ائتني برجل في هذا الوقت عنده هذه العلوم. إذا جاء رجل وجمع هذه العلوم التي كانت عندهم نقول له نعم أنت الآن مجتهد، لكن هذا لن تراه تماما. هو سيكون مقلدا مهما فعل. يعني نحن افترضنا افتراضا أنه جمع العلوم. سأقول لك شيء، أصلا إذا أراد أن يجمع العلوم سيفني عمره كله حتى يصل إلى نصف مجتهد. إذا وصل إلى نصف مجتهد سيموت وهو لم يجمع العلوم، لن يستطيع أن يجمع. هذه مسألة أيضا خطيرة لكي نعلم أن المسألة ليست بجهد الإنسان بنفسه، وإنما بتوفيق الله سبحانه وتعالى. الله تعالى هو الذي يبارك في الوقت. العلماء، قلنا الإمام النووي عاش 43 سنة فقط وألف هذه الكتب الكثيرة، وهو شرح إمام مسلم، شرح صحيح مسلم ليس مثله شرح. كتاب رياض الصالحين، كتاب الأذكار، كتب مشهورة في العالم ولها بركة عجيبة. حتى كتاب الأذكار الذي جمع فيه الأذكار التي وردت عن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، كان العلماء في زمانه وفيما بعد زمانه يقولون لشدة حرصهم على هذا الكتاب، قالوا مبالغة: بيع الدار واشتري الأذكار. بيع الدار واشتري الأذكار مبالغة. كما قالوا أيضا في كتاب إحياء علوم الدين للإمام الغزالي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، كانوا يقولون أيضا عن كتاب إحياء علوم الدين. الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله تعالى أيضا من العلماء الكبار الذي له فضل في العلم، كتابه إحياء علوم الدين ماذا كانوا يقولون؟ بيع اللحية واشتري الإحياء. كان يقول العلماء هكذا. طبعا هذا كلام مبالغ فيه من ناحية، لكن ليس تطبيقا وإنما في الترغيب، هذا للترغيب. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. إذا فأحبتي، موضوع التقليد لا مناص منه ولا مهرب منه. أصلا هم الإمام شيخ نعم الإمام أحمد رضي الله تعالى عنه ما ترك مجالا لعدم التقليد أبدا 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 لترك التقليد. لا، هو حتى مسألة التي هم يتحدثون فيها في مسألة أخذ بالحديث، أنهم قالوا نحن نأخذ بالحديث ولا نأخذ بالقياس، ففصل جاء بكلام الإمام أبو حنيفة. قلنا هذا الإمام أبو حنيفة له كلام: إذا صح الحديث فهو مذهبي. هذا كلام عام، كلام عام. ألف كتاب أحمد رضا خان رحمه الله تعالى في هذه المسألة، سماه الكتاب الفضل الموهبي في قول أو إذا صح الحديث فهو مذهبي. الفضل الموهبي إذا صح الحديث فهو مذهبي. هذا ألفه الإمام أحمد رضا خان، شرح فيه قول الإمام أبو حنيفة في هذه المسألة وفصل فيها أن المسألة ليست هكذا، ليست عبثا، وإنما هي مسألة تحتاج إلى تبيين وتفصيل، أن هنالك أحاديث ظاهرها خالف القرآن، فكيف نجمع؟ قد نفهم خطأ، يجب أن نعرف ونعلم علوم اللغة قلنا القواعد التي ذكرناها كثيرا أيضا. لكن المسألة لم تقتصر على هذه الفتنة، يعني مسألة فقط التقليد. هم تعدوا بعد ذلك على مسألة التقليد، ولو أننا تكلمنا في هذه الحلقة فقط عن مسألة تقليد المذاهب، هم حقيقة تعدوا على ذلك، فبدأوا يتكلمون في مسألة التصوف، أو دعونا نقول عن السلوك والتزكية التي كانت هذا دأب الصالحين والأولياء، فأساءوا الأدب. أيما إساءة؟ أول ما أساءوا قالوا إنه لا يجوز أن يدعو إنسان دعاء قرب قبر، ومن يفعل ذلك فقد أشرك. بدأوا في التكفير. إذا لم يكتفوا بالتبديع. وبعد هذا أحبتي، فإذا عرفنا بهذا الكلام أن مسألة تقليد الأئمة مسألة لا مفر منها، وهي ضرورية. وقلنا أن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى دافع عنها مدافعة شديدة وتكلم فيها كلاما جميلا. المسألة الأخرى التي تطرق إليها أولئك نتركها إلى حلقة قادمة بعون الله سبحانه وتعالى، لأن الحديث له شجون. نكمل مع إمامنا الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى في دفاع عن عقيدة أهل السنة، وكيف دافع ورد على هذه الفرق
المبتدعة. ختاما نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وعد علينا بعوائدك الحسنى يا كريم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، وإلى غير بابك الكريم لا تكلنا. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजाया।